السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله في الترم ده هشرح مادة الباثوفيسيولوجي كاملة، وهركز عليها هي بس، مش هركز على اي مادة تانية، لان انا الترم اللي فات لما ركزت على اكتر من مادة ما كملتهمش يعتبر كلهم، وفي نفس الوقت وقفت فترة كبيرة. فيلا نبدأ ان شاء الله من غير كلام كتير في اول محاضرة باثوفيسيولوجي. هنعدي الكام سلايد اللي في الاول دول، وهنبدأ ان شاء الله من المحتوى الاساسي بتاع المحاضرة، واللي هو بيتكلم عن الانيميا. اول حاجه ديت مقدمه بيعرف لك تعريفين اهم، واللي هما هيماتوبايزز وإريثروسايتس. ايه هي الهيماتوبايزز؟ بيقول لك is the process by which blood cells are formed. يعني هيماتوبايزز يعني هي العمليه اللي بيتم من خلال تكوين كرات الدم او خلايا الدم. All the cellular components in blood are derived from a common precursor called a stem cell. يعني ايه؟ بيقولك ان كل المكونات الخلوية اللي موجودة في الدم بيتم اشتقاقها من سلائف مشتركة، تمام، بتسمى الخلايا الجذعية stem cells، اللي هي الخلايا الجذعية. بعد كده نخش في العملية التانية واللي هي erythrocytes. ايه هي الاريثروسايتس؟ الاريثروسايتس دوت اختصار لكرات الدم الحمراء، تمام. بيقول لك are the cellular bioconcave non-nucleated discs. يعني ايه؟ يعني بيقول لك هي الاقراص الخلوية البايوكونكيف. بايوكونكيف يعني بالشكل ده اللي هو تحسه دائري كده كروي، ماشي. بايوكونكيف، ماشي. نون نيوكليتد يعني ايه؟ يعني ما فيهاش نواة. يعني كرة الدم الحمراء هي عبارة عن ديسك دائري مفيهوش نواة. بس هو ده كل الموضوع. بعد كده بيقول اتكلمنا هنا عن عددهم، فبيقول ان هو المتوسط العدد بتاعهم في الذكور بيكون 5 و4 مليون، تمام. اما في النساء او الاناث يعني بيكون 4 و8 مليون، تمام. بعد كده في النقطة التالتة دي بيقول لنا انا عملت ايه في البتاع، ماشي. المهم يعني بيقول the count varies with age being high in newly born infants. يعني بيقول لك ان العدد بيختلف على حسب العمر. يعني في الاطفال هنا او في حديث الولادة بيكون اعلى نسبة او اعلى نسبة عددية لكرات الدم الحمراء. اما بالنسبة للكبار فبيكون العدد اقل، وكل ما السن بيزيد كل ما كرات الدم الحمراء عددها بيقل. بعد كده هنا بيعرف لي الهيموجلوبين، فبيقول لي ان هو احنا طبعا كلنا عارفين يعني كمقدمه كده قبل ما نقرا السلايد ان الهيموجلوبين عباره عن الحامل اللي بيحمل كرات الدم قصدي اللي بيحمل الاكسجين خلال الدم، ماشي. فيقول ان هو بيقول لك هنا ان هو ريد اوتو كارينج ريسبيراتوري بيجمنت. يعني ايه؟ يعني هو الحامل اللي بيحمل الاكسجين، تمام. وبيقول لك كمان ان هو لونه احمر. هو بالمناسبه الدم مش لونه احمر، او كره الدم الحمراء كره الدم الحمراء ما بيكونش لونها احمر من غير الهيموجلوبين. الهيموجلوبين هو اللي بيكون لونه احمر، فبيدي لكره الدم لونها، ماشي. بيقول لك account for 34% of RBCs. يعني ايه؟ يعني بيقول لك ان هو عباره عن 34% من وزن كره الدم الحمراء. يعني كره الدم الحمراء 34% من وزنها عباره عن هيموجلوبين، ماشي. H HHB molecule is made of 4 subunits, and each subunit is formed of heme and a polypeptide chain. يعني ايه؟ بيقولك ان كل جزيء هيموجلوبين بيتكون من 4 subunits او 4 وحدات، ماشي. وكل وحدة بتتكون من هيم وبوليبيبتايد تشين. يعني ايه؟ يعني المفروض ان الهيموجلوبين كل جزيء هيموجلوبين بيتكون من 4 وحدات، وكل وحدة في ال4 وحدات دولت بتتكون من جزئين. الجزء الأول اللي هو الهيم، تمام، والجزء التاني اللي هو سلسلة عديد البيبتايد أو البوليبيبتايد تشين، ماشي. فبيقول لك إن الهيم consist of بروتو بروتوفرين رينج with a central atom of rose. يعني ايه؟ بيقول لك ان الهيم ده بقى اللي هو بيكون اصلا الهيموجلوبين، او الهيموجلوبين بيكون من جزئين. جزء منهم اللي هو الهيم. اصلا الهيم ده نفسه بيتكون من بروتوفرين رينج. يعني ايه؟ يعني رينج اللي هو ايه؟ دائرة يعني اسمها بروتوفرين، ماشي. with a cent with a central atom of ferrous. يعني ايه؟ يعني دايرة من البروتوفرين موجود في السنتر بتاعها او في المركز بتاعها موجود ذرة حديد ثنائي، ماشي. فيروز ده اللي هو الحديد الثنائي، ماشي. so there are 4 ferrous atoms in each HB. يعني ايه؟ يعني ده معناه ان كل هيم فيه ذرة حديد ثنائي، فده معناه ان الهيموجلوبين او جزيء الهيموجلوبين بيتكون من 4 ذرات حديد، ماشي. The 4 polypeptide chains in HHB molecule are collectively called globin. يعني ايه؟ بيقولك ان الاربع
سلاسل عديد البيبتايد من الهيموجلوبين بتسمى بجلوبين. يعني ايه؟ يعني سلاسل عديد الب... ثلاثي عديد انا اسف، سلاسل عديد البيبتايد ديت كل واحدة فيهم بتسمى جلوبين. ماشي. بعد كده بقول لك there are four types of polypeptide chains، في 4 أنواع من سلاسل عديد البيبتايد. سلاسل عديد البيبتايد دي اللي هي موجودة في الهيموجلوبين. ماشي. في منها ألفا وبيتا وجاما، والرمز ده أنا مش عارف الصراحة هو اسمه ايه. which differ in their constituent amino acid. يعني ايه؟ بيقولك ان الاختلاف ما بينهم بيكون في تركيب الحمض النووي، الحمض الأميني معلش. نكمل. ناخد بقى اريثروبويزز. احنا خدنا اصلا الكلمه ديت اللي هي هيماتوبويزز. هيما طبعا، هيماتو دي احنا عارفين طبعا ان هي معناها الدم، وبويزز دي معناها تكوين. ماشي. فاحنا دلوقتي بناخد كلمه اسمها اريثروبويزز. اريثروبويزز اصلا اريثرو معناها الدم، معناها كرات الدم. ماشي. وبويزز يعني تكوين. فبيقول لك فده معناها تكوين كرات الدم. ماشي. ازاي بقى كرات الدم الحمراء دي بتتكون؟ فبيقول لك in the fetus erythrocytes are formed in liver and spleen. يعني ايه؟ بيقول لك ان تكوين كرات الدم الحمراء جوه جسم الانسان، طبعا هي اصلا كرات الدم الحمراء مش بتفضل على طول معانا طول عمرنا. هي المفروض بتقعد 4 شهور بس، وبعد كده بتتكسر علشان يتم اعاده تدويرها يعني، وتتعمل لكرات دم حمراء جديده. ماشي. طيب بعد ما كرات الدم الحمراء دي بتتكسر، المفروض جسمنا بينتج كرات دم حمراء تانية. ايه المكان بقى اللي بيتم انتاج فيه كرات الدم الحمراء ده؟ بيقولك هنا ان في كل عمر بتختلف. بيقولك هنا ان في كل عمر بيختلف المكان اللي بيتم تكوين فيه كرات الدم الحمراء. ماشي. يعني مثلا في الفيتوس او في الجنين يعني، في الأجنة بيقولك إن عملية تكوين كرات الدم الحمراء بتتكون في الليفر وفي السبلين. ماشي. يعني إيه؟ يعني بتتكون في الكبد والطحال. يبقى في الأجنة كرات الدم الحمراء بتتكون في الكبد والطحال. ماشي. بعد كده بيقولك إنه بعد الولادة عملية تكوين كرات الدم الحمراء بتبقى محدودة في نخاع العظام الأحمر. ماشي. يعني إيه؟ يعني كده في الأجنة بيتم تصنيع كرات الدم الحمراء في الكبد وفي الطحال. أما بعد الولادة بيقولك إن هي بتختصر العملية، بيتم تكوين كرات الدم الحمراء يعني في نخاع العظام الأحمر. تمام. بعد كده by advancing age the red marrow of the long bone becomes inactive due to infiltration with fat. يعني ايه؟ طب يعني ايه؟ بيقولك ان مع التقدم في العمر نخاع العظام الاحمر ما بيكونش نشط. تمام. بسبب تسرب او امتلاؤه يعني بالدهون. ماشي. after the age of 20 only the membranous bones ماشي. يعني ايه؟ بيقولك بعد سن ال20 أغشية العظام بس هي اللي بتنتج كرات الدم الحمراء. زي عظام ايه؟ الفرتبرا. ماشي. والسكال اللي هي الجمجمة يعني، والريبس الضلوع، اند بليفز. البليفز دي اللي هي عظام الحوض. ماشي. بروديوس اريثروسايتس. يبقى العظام ديت او العظام المسطحة الأغشية بتاعتها هي اللي هي اللي بتنتج كرات الدم الحمراء بعد التقدم في العمر يعني. erythrocytes live in the circulation for an average of. بص من الآخر بيقولك هنا إن كرات الدم الحمراء بتفضل في الدورة الدموية بتاعة الإنسان الطبيعي 120 يوم بس. ماشي. واللي هم 4 شهور يعني. after which they become fragile. وبعد كده بعد ال 120 يوم أو بعد ال4 شهور بتبقى كرات الدم الحمراء هشة جدا، لدرجة إن هي بمجرد ما بتعدي من مكان، من شريان يعني متن شوية أو حتى رفيع شوية، بتنفجر. ماشي. أو بتتكسر. خاصة بتحصل العملية دي خصوصا في السبلين اللي هو الطحال. بعد كده important note هنا دي معناه بيقولك يعني ملاحظة هامة. the major regulator of red blood cell production is the hormone erythropoietin. erythropoietin يعني ايه؟ يعني بيقولك انه المنظم الغالب اللي بينظم كرات الدم الحمراء في جسم الانسان هو بص المفروض خلايا الدم الحمراء، بس انا بتيجي معايا كلمة كرات فمشيها. ماشي. فالمهم يعني ايه هو الشيء اللي بينظم آه العدد بتاع كرات الدم الحمراء في الدورة الدموية بتاعت الانسان؟ بيقولك هنا ان هو هرمون الاريثروبويتين. ماشي. الاريثروبويتين دوت هو الهرمون اللي مسؤول عن تنظيم
كمية كرات الدم الحمراء في دم الإنسان، ماشي، اللي مسؤول يعني عن إن هو ينتج أو يوقف الإنتاج. يقول لك that is produced by the adult kidney. يعني إيه؟ يعني إن الإثروبويتين دوت بيتم إنتاجه عن طريق الكلية بتاعة البالغين. It is a glycoprotein released by cells of the kidney in response to hypoxia. يعني إيه؟ بيقول لك هنا إن هو عبارة عن جلايكوبروتين هرمون. يعني إيه؟ يعني يعني هرمون بيتكون من البروتينات والجلوكوز في نفس الوقت، ماشي. released by cells of the kidney. يعني بيتم زيادته عن طريق بيتم زيادته يعني أو إنتاجه عن طريق الكلية، ماشي. in response to hypoxia. يعني إيه in response to hypoxia؟ يعني في حالات نقص الأكسجين. يعني هيبوكسيا دي اللي هو نقص الأكسجين في الدم. أول ما الأكسجين بينقص في الدم بيروح بيتحفز على طول هرمون الإريثروبويتين دوت، بيتم إفرازه عن طريق الكلية علشان يزود إنتاج كرات الدم الحمراء، فيزود الأكسجين في الدم، ماشي. بعد كده هنا بيقول لك factors affecting erythropoiesis. يعني إيه هي العوامل اللي بتأثر على عملية إنتاج كرات الدم الحمراء، ماشي. اول حاجه طبعا المكان اللي بيتم انتاج كرات الدم الحمراء منه اللي هو هيلثي بون مارو. انتاج كرات الدم الحمراء بيتوقف على صحه نخاع العظام، ماشي، ديت اول نقطه. تاني حاجه هيلث ليفر طبعا، صح، وبيتوقف برضو على صحه الكبد، ماشي. وبعد كده برضه بيعتمد على صحة هرمونز اللي هي الهرمونات يعني. وبرضه الدايت، ماشي، سواء بقى كان الدايت فيه نقص في البروتين أو زيادة أو في الحديد أو في فيتامين بي 12 أو فوليك أسيد، ماشي. لأن كل ديت هرمونات أو مواد غذائية بيعتمد على تصنيع كرات الدم الحمراء. نيجي أول حاجة ناخد الحديد، ماشي. ايرون، احنا طبعا عارفين ان زي ما قلنا في الاول ان الحديد ده عنصر اساسي في تكوين الهيموجلوبين، ماشي. فبيقول لك هنا an average human body contains about 3 to 5 gram of iron. يعني ايه؟ بيقول لك ان آه، ب- معدل الحديد في جسم الانسان بيكون من 3 ل 5 جرام، ماشي. بعد كده بقولك اللي هو 70% من الهيموجلوبين و25% منه بيتم تخزينه على شكل فريتين. خلي بالك من كلمة فريتين دي لأن هي بتيجي في الأسئلة. هيقولك هنا بيتم تخزين الحديد في جسم الإنسان على شكل إيه؟ فبيكون على شكل فريتين، ماشي. بعد كده بقولك من storage form of iron in the body. يعني إيه هو دوت تعريف اهوت للفريتين، واللي هو بيقولك إيه الشكل الأساسي لتخزين الحديد في جسم الإنسان، ماشي. هو أصلا في معادن قليلة خالص هي اللي بتتخزن، لأن العادي إن الفيتامينات والمعادن ما بتتخزنش، ماشي. بعد كده احنا عدينا الحتة دي على طول. احنا قلنا ان معدل الحديد في جسم الإنسان بيكون من 3 ل 5 جرام، ماشي. بيقولك ان هو بيمثل 70% من الهيموجلوبين و25% منه بيتم تخزينه على شكل بروتين، بس كده، فريتين. فنعدي بعد كده بيقولك إن 5% in muscle myoglobin and cellular enzymes. يعني إيه؟ بيقولك إن 5% منه بيكون موجود في الميوجلوبين بتاع العضلات والسيلولار انزيمز، الإنزيمات الخلوية يعني. بعد كده بيقولك هنا في النقطة ديت to maintain iron balance، عشان نحافظ على توازن الحديد جوه جسم الإنسان. a normal person needs to absorb from diet an amount of iron equal to the daily iron loss. يعني ايه؟ بيقولك علشان نحافظ على المعدل الطبيعي للحديد في جسم الإنسان لازم الإنسان الطبيعي ياخد في الغذاء بتاعه أو في الدايت بتاعه معدل من الحديد بيساوي المعدل اللي هو بيفقده خلال اليوم، ماشي. most of the dietary iron is in the ferric form. يعني ايه؟ يعني معظم الحديد اللي احنا بناكله في الأطعمة بتاعتنا أو الحديد اللي موجود في الأطعمة بيكون في الفيريك فورم. الفيريك فورم ده اللي هو حديد ثلاثي، واحنا عارفين ان هو لازم يكون على، فده ما بيكونش شغال، ماشي. يعني انا ما ينفعش اكل حديد ثلاثي واستنى ان الجسم يستخدمه في انه ينتج كرات الدم الحمراء، لان ده غلط. المفروض ان الجسم بينتج كرات الدم الحمراء عن طريق الحديد الثنائي اللي هو الفيروز، ماشي. فبيقول لك which is non absorbable absorbable. الكلمة دي غريبة، ماشي. فبيقولك يعني الحديد الثلاثي دوت ما بيتمش امتصاصه. it should be reduced to the forest form. يعني لازم الأول نختزله للشكل اللي هو حديد ثنائي علشان يتم امتصاصه، ماشي. بعد كده بيقولك ascorbic
acid and other reducing substance in diet can reduce folic to ferrous. يعني ايه اهو دوت بقى احنا طبعا قلنا احنا لازم نختزل الحديد الثلاثي لحديد ثنائي علشان يتم امتصاصه واستخدامه بعد كده في الجسم. فعلشان يتم اختزال الحديد الثلاثي دوت بنستخدم هنا حمض اسمه، احنا طبعا عارفين ان الاحماض من العوامل المختزلة القوية، ماشي. فبيقول لك هنا ان ايه هو الحمض اللي بيساعدنا على اختزال الحديد الثلاثي للحديد الثنائي، اللي هو حمض اسكوربيك اسيد دوت، ماشي. and other reducing substance. وفي مواد تانية برضو بتساعد مع الاسكوربيك اسيد دوت علشان تختزل الحديد الثلاثي للحديد الثنائي وبعد كده يتم استخدامه عادي. بيقول لك also gastric HCl helps dissolving iron. يعني ايه؟ بيقول لك برضو ما هو انت عارف ان ان الكليه معلش ان المعده، انت عارف ان المعده بيكون فيها حمض ال HCl، والحمض ال HCl ده حمض قوي فبيختزل عادي الحديد برضو من حمض ثلاثي من حديد ثلاثي لحديد ثنائي. بعد كده بيقول لك other constants of diet oxalate phosphate and phytic acid react with iron and form insoluble non-absorbable compounds and so decrease iron absorption. يعني ايه؟ برضو بعد ما بنحول الحديد الثلاثي لحديد ثنائي المفروض كده الحديد الثنائي يتم امتصاصه على طول، بس بيقولك ان في عندنا معيقات بتقابل الحديد الثنائي دوت بتصعب امتصاصه. زي ايه؟ زي المواد دوت اللي هو اكسلات، ماشي، والفوسفات والفياتيك اسيد، ماشي. كل دي حاجات بتتفاعل مع الحديد وبتصعب عملية امتصاصه. نيجي نخش بقى في الفيتامينات، ماشي. فبيقول لك دخلنا هنا في اول فيتامين اللي هو فيتامين بي 12 وحمض اللي هو نظيره او اللي شبهه بالظبط اللي هو فوليك اسيد، ماشي. الفوليك اسيد وفيتامين بي 12 الاثنين بيشتغلوا بنفس الطريقه وبيعملوا نفس الحاجه، ونقصهم بيؤدي برضو لنفس المشاكل، ماشي. فهنا بيقول لك ان فيتامين بي 12 وحمض الفوليك اسيد بيكونوا ضروريين علشان نصنع الدي ان ايه، علشان كل واحد فيهم بيشتغل بطريقة مختلفة او مطلوب بطريقة مختلفة علشان نكون الثيامين والترايفوسفات، ماشي. so both are important for final maturation of our disease. يعني الاتنين الملخص يعني بتاع الموضوع بتاع الثلاث سطور دول ان احنا بنحتاج حمض الفوليك اسيد، ماشي، وفي نفس الوقت بنحتاج فيتامين بي 12 علشان عمليات النضج النهائية لكرات الدم، ماشي. بعد كده deficiency of this vitamin cause deficiency of this vitamins cause diminished DNA. يعني ايه؟ بيقولك ان النقص في الفيتامينات ديت بيسبب نقص في الدي ان ايه. طبعا ما هم اصلا اللي بيساعدوا على تصنيع الدي ان ايه، فلما ينقصوا طبعا الدي ان ايه هينقص بنفس الطريقه. بيقولك failure of nuclear maturation برضو بيسببوا فشل في نضج الخلايا، ماشي، او نضج الانويه، انا اسف. انتوا عارفين طبعا ان النواه بتتكون من الدي ان ايه بشكل اساسي، فنقص فيتامين بي 12 او الفوليك اسيد بيسبب فشل في نضج النواه وفي نفس الوقت فشل في انتاج الدي ان ايه، وبرضه بيسبب مشاكل في عملية انقسام الخلايا يعني في نخاع الدم، ماشي. وكمان بيكون بيسبب هنا مشاكل اهوت في نمو الخلايا bigger in size irregular in shape، وكمان نقصهم بيسبب ان شكل كرة الدم نفسها ما بيكونش منتظم، ماشي. and are very fragile very fragile يعني ايه؟ بتكون هشة جدا. يبقى من الاخر نقص فيتامين بي، او من الاخر يعني خالص فيتامين بي 12 المفروض ان هو ضروري في عمليات تصنيع الدي ان ايه، ماشي، وبيساعد برضو على نضج كرات الدم الحمراء او كرات الدم عموما، ماشي. والنقص في فيتامين بي 12 او الفوليك اسيد بيسبب نقص في الدي ان ايه، وكمان فشل في نضوج النواة، وكمان مشاكل في انقسام الخلايا، ماشي. وكمان بيسبب لي ان شكل الخلايا النفسية حتى لو انقسمت او تم انتاجها بيكون شكلها غير منتظم لا في الشكل ولا في الحجم، ماشي، وبتكون هشة جدا. بعد كده بقولك فيتامين بي 12 it is a vitamin mainly of animal or المصدر بتاعه ايه؟ مصدر فيتامين بي 12 بيقولك it is a vitamin mainly of animal organ as liver meat and chicken. يعني ايه؟ بيقولك ان بيتم الحصول على فيتامين بي 12 ده في المواد الغذائية بتاعتنا من ايه؟ بيقولك بيتم الحصول عليه من الحيوانات، ماشي،
الكبد بتاعها واللحمة وكمان من الفراخ. ماشي. بالنسبة للامتصاص بيقولك partial cells of the stomach secrete a glycoprotein called intrinsic factor. يعني ايه؟ بص، المفروض ان الطبيعي ان فيتامين بي 12 ده اصلا بيتكسر من من الاحماض. ماشي. وانت عندك في المعده بتاعتك موجود حمض ال HCl وده حمض قوي، فالمفروض بمجرد ما انت بتاكل فيتامين بي 12 اللي موجود مع الاكل بينزل في الحمض بتاع المعده وبيتكسر وما بيكونش ليه اي لازمه. عشان بقى ربنا يحافظ لنا على فيتامين بي 12 دوت جوه جسمنا، ومش بمجرد ما ناكل الاكل وينزل في الحمض الفيتامين يتكسر يعني وفي الاخر ما نعرفش نستفيد منه. ففي خلايا اسمها بارشال سيلز دي موجوده في جدار المعده بتاعتنا، بيتم انتاج البارشال سيلز دي بتقوم بانتاج حاجه اسمها انترنسيك فاكتور. ماشي. ايه هو الانترنسيك فاكتور ده؟ بيقولك ان هو مركب بيرتبط بفيتامين بي 12 علشان يحميه من انه يتدمر عن طريق حمض المعدة. ماشي. It is also help binding of the vitamin 2 specific receptor in the lower ileum. يعني مش بس بيحافظ على فيتامين بي 12 ان هو يتكسر في المعدة، لا كمان بيساعده على انه يوصل للمستقبلات بتاعته. ماشي. ايه بقى اللي هيحصل بسبب لو نقص فيتامين بي 12؟ دي برضو مهمة جدا في الاسئلة. فبيقول لك deficiency النقص في فيتامين بي 12 بيسبب ماكروسيتيك انيميا. ايه هي الماكروسيتيك انيميا؟ هناخد قدام انواع الانيميا. ماشي. ولكن اختصارا كده كلمة ماكرو معناها تضخم. ماشي. وسيتك يعني خلية، فده معناه انه نقص فيتامين بي 12 بسبب تضخم في خلايا كرات الدم الحمراء. ماشي. وده برضو نوع من انواع الانيميا التضخم ده، لان ساعتها الخليه ما بتشتغلش شغلها الطبيعي، فساعتها بتكون خليه موجوده ولكن حجمها كبير اكتر من ان هي ممكن تعمل شغلها. ماشي. بعد كده الفوليك اسيد. المفروض الفوليك اسيد ده هو فيتامين بي 12 بالظبط زي ما قلت لك، الاتنين بيشتغلوا بنفس الطريقه. ماشي. ولكن هنا السورس بقى المصدر، فبيقول لك ان الفوليك اسيد ده بيتم او المصدر بتاعه بيتم الحصول عليه من جرين فيجيتابلز اللي هو من الخضروات الخضراء. ماشي. سان فرويتس وبعض الفاكهه وليفر اند ميت برضه بيتم الحصول عليه من الكبد واللحمه زي من الكبد واللحوم زي في فيتامين بي 12. بعد كده بيقولك it is easily destroyed by cooking. يعني ايه؟ بيقولك ان هو من السهل يتم تدميره عن طريق الطهي. ماشي. ديفيسنسي ايه هو بقى اللي هيسببه نقص فوليك اسيد؟ احنا قلنا ان هو بيشتغل زي فيتامين بي 12 بالظبط، فالنقص بتاع الفوليك اسيد هيسبب نفس المشكله بتاعه النقص بتاعه فيتامين بي 12. فهتلاقي هنا بيسبب ماكروسيتيك انيميا اللي هي برضو تضخم في كرات الدم الحمراء. بعد كده الانيميا. هنا ده تعريف الانيميا، فبيقول لك انيميا is a decrease in the oxygen carrying power of the blood. يعني ايه؟ يعني بيقول لك ان الانيميا هو نقص في قدرة الدم على حمل الاكسجين. ماشي. يعني نقص الاكسجين الانيميا عموما بتكون في نقص في الاكسجين. ماشي. either due to decrease a number of RBCs or a decrease in hemoglobin content of the blood. يعني ايه؟ بيقول لك ان من الاخر كده الانيميا بتكون عبارة عن نقص في الاكسجين. ماشي. نقص في الاكسجين بتاع الدم. ماشي. سواء بقى كان نقص الاكسجين ده بسبب نقص عدد كرات الدم الحمراء او بسبب نقص الهيموجلوبين اللي هو بيحمل الاكسجين اصلا. ماشي. بعد كده بيقولك انيميا is diagnosed when بيتم تشخيص الانيميا امتى؟ بيقولك لما الار بي سيز كونت is less than 4.5 مليون in adult males or 3.9 مليون adult females. يعني ايه؟ يعني امتى بقول الانسان ده عنده انيميا؟ ماشي. إيه، انا بشخص الانسان ده كعنده انيميا لما بيكون عدد كرات الدم الحمراء بتاعته اقل من 4.5 مليون في الذكور، ولما بيكون اقل من 3.9 مليون في الاناث. ماشي. for HB content is less than، ولما بيكون برضو الهيموجلوبين اقل من 13.5. ماشي. في الرجالة واقل من 11 في الستات. ماشي. يبقى انا كده بشخص الشخص ده على اساس انه عنده انيميا على حسب الكام حالة اللي عندي دلوقتي. لو كان راجل وكرات الدم الحمراء بتاعته عددها اقل من 4.5 مليون كرة دم حمراء، يبقى ده معناه ان هو عنده انيميا. ماشي. او ست وعندها اقل من 3.9 مليون كرة دم حمراء، برضو بشخصها على ان عندها انيميا.
ماشي، او يكون نقص في الهيموجلوبين اقل من 13.5 في الرجاله و11.5 في الستات. ماشي، ايه هي بقى اسباب الانيميا؟ ماشي، عندك هنا سببين رئيسيين اهوت، هو reduced or defect production of RBCs. يعني ايه؟ يعني بيقول لك نقص. يعني ايه؟ هنا قلنا ان في سببين رئيسيين للانيميا. ماشي، اول حاجه نقص في انتاج كرات الدم الحمراء. طبعا ما هو لما يكون في نقص في كرات الدم الحمراء اكيد هيكون في انيميا. ماشي، او excess loss or destruction of RBCs. ماشي، يعني ايه؟ يعني الخساره الشديده في كرات الدم الحمراء او تدميرها، زي في حاله النزيف مثلا. ماشي، بعد كده general manifestations of anemia. يعني ايه؟ ايه هي الاعراض العامه للانيميا؟ ازاي يعني ايه الاعراض اللي بتظهر عند شخص عنده انيميا؟ ماشي، فبيقول لك reduced oxygen delivery can result in. هيسبب ايه بقى؟ هيسبب easy fatigability. يعني ايه؟ يعني هيسبب سهوله في الارهاق. يعني هتلاقي الشخص اللي عنده انيميا ده بيرهق بسهوله. ماشي، و breathlessness upon exertion. يعني ايه؟ بيقولك انه كمان بيكون عنده مشاكل في التنفس. ماشي، exercise intolerance. يعني كمان مش بيبقى صعب عليه انه يعمل اي تمرين. ماشي، وبيلور بيكون شاحب. ماشي، increased sus الكلمة دي susceptibility to infection. يعني ايه؟ بيقولك increased susceptibility to infection، يعني آه، اكثر عرضة للعدوى. تمام. بعد كده types of anemia. ايه هي انواع الانيميا بقى؟ هو هنا حاطط لك 3 انواع اهم. اول حاجه نورموسيتك نورم كرونيك. هناخدهم واحده واحده، هو يعني ايه الكلام ده؟ ماشي، ده اول نوع من الانيميا، نورموسيتك نورم كرونيك. ماشي، تاني نوع ميكروسيتك هايبوكرونيك. ماشي، تالت نوع ماكروسيتك انيميا. ماشي، بعد كده ناخد حاجه اسمها blood indices. يعني ايه؟ مؤشرات الدم. ماشي، بيقول لك او هي عباره عن ايه؟ يعني التعريف بتاعها these are certain measurements about the properties of the red blood cells which give information that help in diagnosing the type and cause of anemia. يعني ايه؟ بيقول لك ان blood index ديت او blood indicators اللي هي عباره عن مؤشرات الدم، دي عباره عن قياسات محدده. ماشي، هي اللي برجع لها علشان اعرف اشخص المريض دوت اذا كان عنده انيميا او مشكله في الانيميا يعني، او ما عندوش. ماشي، فهي تعتبر كمرجع، يعني فهرس، مرجع، مؤشر. كل دي معاني لبلاد اندكس. ماشي، اندكس. فيقول لك ذا هيمات ذا هيماتو ذا هيماتوكريت فاليو. بيقول لك ذا هيماتوكريت فاليو ذا ريد cell count and the hemoglobin content are determined in the laboratory, then the index can be calculated. يعني ايه؟ بيقولك ان المشاكل اللي بتكون موجودة في الدم بيتم، او يعني البيانات بتاعة الدم بيتم الحصول عليها في المعمل. ماشي، وبعد كده بقى بنرجع للاندكس. الاندكس ديت عشان نحسب او نشوف يعني المشكلة في ايه بالظبط. ماشي، هنا بيقولك مين كوربسيكولار هيموجلوبين. ده القانون اللي احنا بنحسب منه كمية الهيموجلوبين اللي موجودة في الدم. ماشي، فبيقولك ان هو عبارة it is the amount of hemoglobin in a single RBC. يعني هو كمية الهيموجلوبين اللي موجودة في كرة دم منفردة. ماشي، النورمال بتاعه بيكون من 25، او الطبيعي بتاعه يعني بيكون من 25 ل 32. ماشي، بيقولك ان القيمة لو قلت عن 25 بيسمى هايبوكرونيك. يعني لو الهيموجلوبين قل في الدم، لو الهيموجلوبين قل في الدم عن 25 بيكون بنسميه هايبوكرونيك. تمام، هايبوكرونيك. بعد كده 2 اللي هو مين كورباكس فوليوم. احنا بناخد الكلمة الأخيرة دي. ماشي، لأن القانون أول كلمتين دول ثابتين فيه. ماشي، فهنا بقى بنتكلم عن حجم كرة الدم نفسها. بيقولك it is the volume of a single RBC. هو الحجم بتاع كرة الدم الحمراء الواحدة. الطبيعي بتاعه بيكون من 80 ل 95. ماشي، القيمة بتاعته أول ما بتقل عن 80% بنسميها ميكروسايتس. يعني ايه ميكروسايتس؟ يعني نقص في حجم كرة الدم الحمراء. ماشي، وبنحسبها طبعا من القانون ده. وبيقولك and value more than 95 are called macrocytes. يعني ايه؟ وبيقولك كمان ان الحجم بتاع كرة الدم الحمراء لو زاد عن 95 بنسميها ماكروسايتس او تضخم في كرة الدم الحمراء، يعني بالاختصار ده. بعد كده 3
مين كاربوسيكولار. بصراحة الكلمة دي مضايقاني أوي. ماشي. بعد كده 3 اللي هو الام سي اتش سي. أهم حاجة عندي اللي هو هيموجلوبين كونتريشن، اللي هو ايه؟ كمية الهيموجلوبين أو عدد الهيموجلوبين اللي موجود فيها. ماشي. فبقولك it is a measure of HB in 100 milliliter of packed red cell. يعني ايه؟ بقولك هو كمية الهيموجلوبين اللي موجودة في 100 كرة دم حمراء. ماشي. فبقولك ان الطبيعي بتاع الهيموجلوبين ان هو بيكون في الحتة دي من 32 ل 38. ماشي. ولو القيمة كانت ما بين الطبيعي if value are within normal limits it is considered normochronic. يعني ايه؟ يعني القيمة بتاعته لو بين الطبيعي بنسميها نورموكرونيك. نورموكرونيك يعني ايه؟ يعني كمية الهيموجلوبين اللي موجودة في الدم أو في 100 وحدة من الدم بتكون، أو في 100 كرة دم حمراء يعني، بتكون طبيعية، اسمها نورمو. نورمو هنا أصلا اختصار لنورمال. ماشي. but below normal hypochronic anemia. يعني ايه؟ ولكن تحت الطبيعي بنسميها هايبوكرونيك. خلاص كده تمام. بعد كده نخش في نورموسيتك نورموكرونيك انيميا. ايه هي نورموسيتك نورموكرونيك انيميا؟ احنا عارفين طبعا ان كلمه نورمو معناها ان هي طبيعي. ماشي. وسيتك يعني الحجم بتاع الخليه، فده معناه ان هي الاختصار ده، او نورموسيتك معناها الحجم طبيعي. ماشي. ده حجم كره الدم الحمراء طبيعي. اما نورموكروميك فنورمو طبعا زي ما احنا عارفين ان هي طبيعي، وكرونيك اللي هو كميه الهيموجلوبين اللي موجوده في الدم. فنورموسيتك نورموكروميك انيميا معناها ان الانيميا دي بتكون فيها حجم الخلية طبيعي، وفي نفس الوقت كمية الهيموجلوبين بتكون طبيعية. امال المشكلة في ايه لما كل حاجة طبيعية؟ بتكون المشكلة في العدد. ماشي. فهنا زي ما بيقولك كده there is decrease in RBC's mass. يعني ايه؟ يعني بيكون في مشكلة في كتلة كرات الدم الحمراء. ماشي. او كرات الدم عامة يعني. HB content but size and HB amount in each RBC are within normal. يعني ايه؟ بقولك هنا ان المشكلة هنا في النوع ده من الانيميا بيكون المشكلة في كتلة كرة الدم. ماشي. الكتلة بتاعتها بتكون ناقصة، ولكن بالنسبة بقى لمحتواها من الهيموجلوبين وحجمها بيكون طبيعي. ماشي. الاسباب ايه هي اللي ممكن يسبب الانيميا اللي هي النورموسيتك ونورموكروميك دي؟ اول سبب عندنا acute hemorrhage. يعني ايه؟ يعني النزيف الحاد. ماشي. بيقول لك RBCs becomes diluted in the plasma. يعني ايه؟ يعني اول ما بيكون في نزيف حاد، احنا طبعا المفروض في كميه من السوائل موجوده في الفيزلز بتاعتنا، او في اسمها ايه بالعربي؟ الاوعيه. ماشي. بيكون في كميه من السوائل موجوده في الاوعيه بتاعتنا، واللي هي بتكون دم على بلازما يعني. ماشي. فبمجرد ما الدم بيقل بيبدأ الجسم يحاول يعوض النقص في الدم ده بالبلازما، لانه صعب قوي ان هو يكون دم في نفس الوقت. يعني الانسان بينزف، مش معقول بمجرد ما ينزف على طول هيروح رخاع العظام ينتج له دم، كرات دم حمراء على طول عشان تعوض النزيف. لا. ولكن ساعتها الجسم بقى بيحاول يعوض اللي بيحصل ده بالبلازما، فبتبقى في كمية بلازما كتيرة، وكرات الدم الحمراء طبعا قليلة. ماشي. فبتبقى ساعتها كرات الدم الحمراء زي ما تقول كده مخففة وسط البلازما. ماشي. اكيد هيمولايسيس يعني ايه؟ يعني التحلل في كرات الدم الحمراء الحاد. ماشي. بيقول لك which may be due to intrinsic disorders. يعني ايه؟ انت عارف طبعا intrinsic دوت هو العامل اللي بيحافظ اللي بيتم انتاجه من كرات الدم بيتم انتاجه معلش من المعدة علشان يحافظ على فيتامين بي 12. ماشي. فالنقص فيه هيسبب تحلل لكرات الدم الحمراء. ماشي. هيريديتري ممكن يكون هيريديتري دي معناها ان هو وراثي، ممكن يكون وراثي. ماشي. سفيريسايتس. ماشي. جي 6 بي دي انزيم ديفيسنسي ممكن يكون بسبب نقص في الانزيم دوت. ماشي. او سيكل سيل انيميا اور اكسترينسيك ديسوردر برضه ممكن يكون بسبب مشاكل في الاكسترينسيك دوت. ماشي. بعد كده ابلاستيك انيميا. ايه هي الابلاستيك انيميا دي؟ بيقول لك ان هو bone marrow is destroyed by x-ray. يعني ايه؟ ابلاستيك انيميا دي بتكون المشكلة او السبب فيها هو تدمير نخاع العظام الاحمر عن طريق اشعة الاكس راي او الاشعة السينية. ماشي. او atomic radiation او الاشعاع الخلوي، drugs الادوية، وال malignant tumors.
اللي هو التورم الخبيث، ماشي، او الاورام الخبيثه، ماشي. دي كلها اسباب للابلاستيك انيميا. بعد كده السلايد ما قبل الاخير بيقولك ميكروسيتيك هايبوكرونيك انيميا. ايه هي الميكروسيتيك هايبوكرونيك انيميا؟ ميكروسيتك احنا عرفنا ان كلمة ميكرو معناها صغير، ماشي، وسيتك يعني خلية، ماشي. فميكروسيتك معناها ان الخلية صغيرة، وهايبوكرونيك، هايبو برضو معناها منخفض، وكرونيك يعني كمية الهيموجلوبين اللي موجودة في الخلية، ماشي. فده معناه ان الخلية، ان النوع ده من الانيميا بتكون في الخلية حجمها صغير، وفي نفس الوقت الهيموجلوبين اللي موجود فيها قليل جدا، ماشي. بيقولك there are decrease in RBC's mass، بيقولك ان بيكون في النوع ده نقص في كتلة كرات الدم الحمراء، ماشي، ونقص كمان في الهيموجلوبين، وكمان في نقص في حجم كمان في نقص في حجم خلية كرات الدم الحمراء نفسها. بيقولك the most common cause of this type of anemia is iron deficiency. السبب الرئيسي لهذا النوع من الأنيميا بيكون نقص في الحديد، ماشي. يبقى النقص في الحديد بسبب ايه؟ بسبب ميكروسيتيك هايبوكرونيك انيميا. يبقى ميكروسيتيك هايبوكرونيك انيميا السبب فيها النقص في الحديد. خلي بالك عشان بتيجي في الاسئله ايه هو السبب في الميكروسيتيك هايبوكرونيك انيميا، بيكون نقص في الحديد، ماشي. اما لو سبب في ماكروسيتيك انيميا فده بيكون لو نقص في ماكروسيتيك، لو قصدي ايه هو السبب بتاع الماكروسيتيك انيميا، فده بيكون سبب في نقص فيتامين بي 12 ونقص في الفوليك اسيد، ماشي. بعد كده بقول لك causes of iron deficiency anemia. ايه هو الاسباب، اسباب نقص الحديد، او اسباب انيميا نقص الحديد، ماشي. بقول لك deficiency of iron in diet ممكن يكون بسبب اول حاجه هنا نقص في الحديد، كميه الحديد اللي احنا بناخدها في النظام الغذائي بتاعنا. بقول لك due to lower iron intake than the amount needed، يعني ممكن يكون الانسان ده بياخد كميه من الحديد في الاكل اقل من الجسم محتاجها، او بتكون اكتر او اقل من اللي الجسم بيفقدها خلال اليوم، ماشي. بعد كده deficiency iron absorption ممكن يكون كمان النوع ده من الأنيميا ممكن يكون بسبب نقص في امتصاص الحديد، ماشي. maybe due to partial gastrectomy ممكن يكون بسبب الاستئصال الجزئي للجاستريك دي للمعدة يعني، أو نقص في فيتامين سي، ماشي. يبقى نقص فيتامين سي بسبب نقص برضه في امتصاص الحديد، ماشي. يبقى فيتامين سي بيساعد على امتصاص الحديد، خلي بالك من المعلومة دي برضه. much intake of phytic acid oxalate، يعني وبرضه الزيادة في انك تاكل مواد او تاكل اغذية فيها الفايتيك اسيد دوت، او اكزيليت. المفروض الفايتيك اسيد اكزيليت ده من الحاجات اللي اصلا بتصعب عملية امتصاص فيتامين بي 12، ماشي. فكل ما انت بتزود في اكل مواد فيها الفايتيك اسيد دوت بتسبب انت نقص في الحديد، ماشي. عند فوسفات، وبرضه طبعا الفوسفات ده من المواد اللي بتعيق امتصاصه، بتعيق امتصاص فيتامين بي 12 يعني. and disease of the small intestine، وكمان الأمراض بتاعة الأمعاء الدقيقة. بعد كده chronic blood loss، برضو chronic blood loss دي معناها خسارة الدم المزمنة، ماشي. وبس كده ان شاء الله هنكون خلصنا كده المحاضرة الأولى في الباثوفيسيولوجي. اتمنى اكون فدتكم، ويا ريت لو فدتكم تسيبوا لي تعليق عشان اكمل او لا، لان فعلا برضو موضوع ان اكمل او لا ده بيعتمد على التفاعل بتاعكم. وبس كده، السلام عليكم. فهنا بقولك ان ده ممكن يكون سبب bleeding from peptic ulcer، ممكن يكون بسبب آه نزيف من peptic ulcer اللي هي قرحة معدة يعني، or piles excessive bleeding during menstruation in female. وكمان ممكن يكون بسبب النزيف المصاحب للمنستريوشن ديت في الفيميلز. بعد كده ماكروسيتك انيميا. ماكروسيتك انيميا احنا طبعا عارفين ان كلمة ماكرو معناها تضخم، ماشي. في ماكروسيتك انيميا هي الانيميا اللي بتكون بسبب تضخم في كرات الدم الحمراء، ماشي. فبيقولك هنا ان RBC's mass and HB content are decreased with a large sized RBC's. يعني ايه؟ بيقولك هنا ان الكتلة بتاعت كرات الدم الحمراء ومحتواها من الهيموجلوبين بيكون ناقص بسبب الحجم الكبير بتاعها، ماشي. فهنا
كرة الدم الحمراء بيكون حجمها كبير، ولكن كمية الهيموجلوبين وكتلتها نفسها بتكون قليلة جدا، ماشي، بتكون عاملة زي البالونة. cause of microcytic anemia. ماشي. ايه هي اسباب بقى الماكروسيتيك انيميا؟ طبعا احنا عارفين الماكروسيتيك انيميا دي سبب رئيسي فيها نقص في فيتامين بي 12، ماشي، ونقص في الفوليك اسيد. الموضوع الحته دي مشروحه اصلا قد كده في الاستعداد الطارئ. maybe due to. فهناخد اول حاجه فيتامين بي 12 deficiency او نقص في فيتامين بي 12. بيقولك ممكن يكون maybe due to defective absorption after gastrectomy، يعني ممكن يكون بسبب نقص في الامتصاص بعد الجاستركتومي، بعد عملية الجاستركتومي يعني. و absence of intrinsic factor، وكمان غياب absence of intrinsic factor، اللي هو غياب في intrinsic factor ودوت طبعا اللي بيساعد على حماية فيتامين B12 انه ما يتكسرش من حمض المعدة. ماشي. بعد كده distal small intestine disease، وكمان امراض الامعاء الدقيقة. ماشي. بعد كده فوليك اسيد ديفيسنسي، او ايه هو الاسباب ايه هي الاسباب اللي بتساهم في نقص حمض الفوليك اسيد. ماشي. maybe due to low dietary intake، ممكن يكون بسبب ان الانسان ده ما بياخدش كمية كفاية، او ما بياكلش يعني اغذية فيها كمية كفاية من الفوليك اسيد. ماشي. increased needed pregnancy، وكمان الاحتياج المتزايد في الحوامل. ماشي. failure of absorption، او فشل في الامتصاص. treatment with antifolate cytotoxic drugs، وكمان في ادويه اصلا بتكون مضاده لحمض الفوليك اسيد ده بس كده. وبس كده ان شاء الله هنكون خلصنا كده المحاضره الاولى في الباثوفيسيولوجي. اتمنى اكون فدتكم، ويا ريت لو فدتكم تسيبوا لي تعليق عشان اكمل او لا، لان فعلا برضو موضوع ان اكمل او لا ده بيعتمد على التفاعل بتاعكم. وبس كده، السلام عليكم.